ينفعش نجرب في واحده بالظبط عشان نشوف هي هتاخد دقيقه ونص بالظبط ولا لا، وبعدين نجرب الباقي. طب يلا بينا. يلا بينا. بحبك وانت صريح، يعني كويس ان انت قلت لي لا. دي حلقه استثنائيه علشان كلها توبوكي بتاع جود سول الجديد. اول نوع جود سول توبوكي اوريجينال. احنا اول ما لقيناهم في محمود الفار جبناهم على طول. العلبه فيها كيس رايس كيك او التوبوكي وباودر وسيدز. هنحط الرايس كيك مع الباودر مع السيدز مع كل حاجه، هنملاها ميه لحد هنا، ميه مغليه، وبعد كده هنغطيها ونحطها في الميكروويف من دقيقه ونص لدقيقتين. طبعا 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 لازم تشيلوا البتاع اللي جوه دي، ما تاكلوهاش. ايوه عشان دي بتاعت حفظ التوبوكي ده. ما هو ما انا جايبه لك مقص قد الدنيا. اتصرف. نحط الرايس كيك، نحط الباودر كده. اول واحده جاهزه نحط عليها الميه. تاني واحده جود سيول توبوكي كيمتشي، نفس الحاجه كيس الرايس كيك، بس خلي بالكم عشان في واحده جايه مختلفه، الباودر وفليكس. وعليه كيمشي فليكس. بص الشريط. حط الباودر. اوكي تاني واحده جاهزه نحطها على جنب. انا بقى دي تالت واحده توبوكي جود سول تشيز رايس كيك باودر فليكس. حط انا الرايس كيك. تالت واحده جاهزه. قلت لكم في واحده مختلفه، توبوكي جود سيول بولوجوجي. بولوجوجي دي بقى مختلفه. اللي يعرف مختلفه في ايه يكتب في التعليقات قبل ما افتح. امسك انت ده. رايس كيك وجلاس نودلز. صوص بقى سيزنينج باودر برضو وفليكس. كيوت قوي. نودلز جود سول توبوكي كاربونارا. الفليفر الاشهر. فكرة ان احنا متحمسين قوي واحنا اصلا ما جربناش قبل كده، مش عارفين نطلع حلو ولا. رايس كيك باودر وفليكس. وكده الخمسه جاهزه. فاضل اخر واحده جود سيول توبوكي تشيلي لايم. رايس كيك طعم الشطه والليمون. اهو شفت فتحتها. فتحتها 100 مره. نجيب ميه مغليه. في الميه للاوريجينال. انت شايف يعني ايوه في خط جوه، في خط جوه. تمام. الكيمشي تشيز كاربونارا تشيلي لايم. طيب احنا هنحطهم كلهم مره واحده. ومكتوب ان الواحده بتاخد دقيقه ونص. ما ينفعش نجرب في واحده بالظبط عشان نشوف هي هتاخد دقيقه ونص بالظبط ولا لا، وبعدين نجرب الباقي. طب يلا بينا. يلا بينا. بحبك وانت صريح، يعني كويس ان انت قلت لي لا. رجعنا بيهم الستة، اخدوا بالظبط 5 دقايق ونص. الاوريجينال ده شكلها كده من جوه بقت كريمي قوي. يلا بينا. ايه ده؟ الرايس كيك بتاعتها اصلا ده اللي انا كنت عايز اقوله بقى. ان الرايس كيك دي احلى من اللي جربناها قبل كده بكتير. والصوص خطير خطير وحراق حرقان كده في ليفل لوحده. الفليكس دي كمان استوت وعطيه طعم حلو. البصل الاخضر بس كده ده طلع حلو برضو. حلوه قوي. الاوريجينال خطيره. بدايه موفقه جدا جدا جدا, جدا. اللي بعده تاني واحده الكيمتشي. بس برضو شكلها من جوه هي الكيمشي حمراء قوي، لونها اغمق من اللي فاتت. الصوص ده سبايسي اكتر من اللي فات، وفي طعم الكيمتشي اللي هو طعم المخلل ده. الفليكس دي كيمتشي مجفف، حلوه قوي برضو وحرقه اكتر بقى من اللي فاتت بكتير. دي فيها توم، باين طعم التوم قوي فيها. اللي بعده اللي بالجبنه لونها اصفر، ده شكلها من جوه حاسسها زي الكواترو تشيز بتاعت بولدوج. حاساها مش حراقه، مش عارفه ليه مش حراقه. انا قلت لك تشيز بتاعتها طعمها حلو جدا، بس هي مش شبه اي جبنه احنا دقناها قبل كده. لا ولا واحده، ولا بتاعت بالد ولا بتاعت بلدوك ولا بتاعت الكواترو. فهي الجبنه بتاعتها مختلفه وهي مش حراقه نهائي. دي فيش كيكس وبصل اخضر، بس دي لحد دلوقتي اقل واحده في اللي جم. اللي بعده دي بقى أيوة المختلفه. أيوة. بولوجوجي. بصوا الجلاس نودلز بقى لونها بني. انت قول الاول عشان انا في حاجه عايزه اقولها، لو انت قلتها هقول لك. كنت لسه هقول لك. مبدئيا الجلاس نودلز خطيره. طعم البلوجوجي بقى نفسه او طعم النودلز نفسه الى حد كبير قوي مرقه لحم.
طيب انا في حاجه ضايقتني في دي بصراحه، انا مش حاسه ان الفيش كيكس لايقه معاها. هي بلجوجي، لا بلجوجي عليها البصل الاخضر وخلاص، انما الفيش كيكس في الاخر جات لي حته كده بعد طعم اللحمه، مش حاسه لايق خالص. يعني انا لو هعملها تاني مش هحط عليها الفليكس. الفكره ان هي فيها فيش كيكس كتير. اه اللي بعده كربونارا. نقلب بقى كويس، وده شكلها كده من جوه. الحلو في تجربه النهارده ان احنا تقريبا اخدنا الحراق الاول وهنختم بقى بالحراق صح؟ يعني دي تالت واحده تطلع مش حراقه. اول تعليق بس هو حتى الكربونارا دي مختلفه. لو بتدور على طعم البولد الكربونارا مش هتلاقيه لا. هنا خالص. هل هي بقى طعمها حلو او لا؟ بالنسبه لي طعمها حلو. طعمها حلو بس هي مش الكربونارا بتاعت البولدوك خالص، فيها منها هنت كده، بس هي كربونارا مختلفه. اللي بعده اخر واحده معانا تشيلي لايم، شطه وليمون. ده شكل تشيلي لايم. بسم الله. ايه لا، ده؟ طعمها تشيلي لايم، طعمها شطه وليمون. طعم الليمون فيها تحفه وما طلعتش حراقه. لا بس فيها حراق بس مش فظيع. عدتهمش. نلخص. نعك. طيب يلا بينا. تشيلي لايم، تشيز، كربونارا، بلجوجي، كيمتشي، اوريجينال. وده شكلهم كلهم على بعض. نحطهم على بعض من الاول بقى. ده اول مره حاجه تتحط على بعضها وتطلع طعمها عدل. طعمهم حلو قوي على بعض قوي. اكتر حاجه حاسس بيها الليمون والكيمتشي وفي بلجوجي. مش حاسس وتشيز. لا مش حاسس بالجبنه والله حاسه بيها. لا بصوا، هي بصراحه حلقه حلوه قوي قوي، زي ما كنا متحمسين لها اول ما رحنا محمود الفار ولقينا التبوكي دي موجوده. حلقه استثنائيه فعلا. اكتر حاجه عجبتك ايه؟ كيمتشي. تاني مش اكتر عارفه، واحده. كان نفسي تقول حاجه تانية عشان خاطر ما اطلعش زيك. تاني اكتر كيمشي، اوريجينال، تشيلي لايم، بلجوجي، كربونارا، تشيز. احلى واحده فعلا الكيمشي. خطيره. وكده نكون جربنا توبوكي جوت سيول. لو عايزين التوبوكي دي هتلاقوها في سوبر ماركت محمود الفار. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وفولو، ونشوفكم الفيديو اللي جاي.